السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم عبد الله من قناة عبد الله Play Game. السلام عليكم، ردينا وياكم في فيديو جديد من لعبة جديدة. اليوم راح نطلع لعبة كابتن ماجد، بس هاي مو سلسلة، هاي بس اعرضها اللعبة لكم وشوفوها حتى اذا عجبتكم تنزلوها. ولعبة كابتن ماجد اليابانية، لعبة من شركة يابانية هي، بس ما تنزل على Google Play الا تحويل الى جوجل ياباني، يعني يصير جوجل ياباني ولا امريكي ولا هذا. المهم اليوم راح نشوف اللعبة وياكم. هاي كابتن ماجد، الواجهة مالتها ما تدخل عليها، بس عندك اول ما تدخل عليها شوية التحميل يطول بيها، يعني يطول، يعني تكون تخليها يعني فد ما ادري قد هو، ما اتذكر، بس المهم راح ندخل عليها ونشوفها لكم. طبعا اليوم راح بس استعراض عنها اللعبة، عن استعراض، عن استخدام، عن تشوفوها، يعني اذا عجبتكم راح ننزل فيديو ثاني عنها، اذا عجبتكم راح ننزل فيديو ثاني عنها ورا هذا الفيديو، وطريقة تنزيلها. طريقة هي سهلة، بس يعني لازم واحد يشوف الفيديو هذا اللي يعرف ينزله، واذا واحد يعرف ينزل يحول جوجل ياباني، سوق ياباني، يقدر يسوي يعني ينقلها. المهم اليوم هاي البداية من الكابتن ماجد، لعبة كابتن ماجد الأصلية، يعني هي أول شيء، يعني أحسن مو بالضبط. طبعا هنا عندنا أني واصل مستوى 10، طبعا ما بعد صار لي هواي بيها، بس هي لعبة يعني حلوة نوعا ما. هنا طبعا هاي هنا المغامرات مال اللعبة، يعني قصة اللعبة، البداية أنا لاعب هنا لعبات والفرق، يعني نفس الفرق شلون هو بالفيلم الكرتوني، أكيد أي واحد يعرف كابتن ماجد الفيلم مالته والحلقات مالت كابتن ماجد. المهم طبعا أول مرة، راح، بالمناسبة شباب، هاي الفيديو راح أنزله هسه ورا تقريبا ساعة أو ساعتين، أو يعني إيه ساعة أو ساعتين راح ينزل فيديو ثاني. إذا تردون أنزل شرح عن هذا، إذا ما تعرفون تنزلوها اكتبوا لي بالتعليقات، وأول مرة حطوا اشتراك، قولوا لي تم، بس اشتراك، حتى لايك ما أريد، بس اشتراك، يعني وجه الله خلوها بس اشتراك، وجوا بالتعليقات، اكتبوا لي تم أو أي شيء، يعني تم، يعني اشتركت، يعني إذا صاروا 5 أو 6 ما أدري. المهم راح أنشر الفيديو الثاني اللي هو يطرق عن تنزيلها، بس هسه شوفوها أول مرة اللعبة، هي لعبة يعني لعبة كابتن ماجد الأصلية، لا كذبية ولا دليل ولا هيجي. ندخل على أول هذا واصل من هنا، واصل هنا. طبعا اللعبة عجبتني يعني، وقاعد ألعبها اليوم، إن شاء الله تعجبكم. بس ما راح نستخدمها السلسلة، راح نستخدمها بس هيجي، يعني هاي بس شو، استعرضها لكم، وبعد الألعاب إذا تردون استعرض ألعاب، استعرض أحسن الألعاب شوفوها. طبعا هنا عندنا قصة واصلة هنا، أنا ما واصل هنا. طبعا هنا اللعبة هذا أول مرة كلامه وهيك يعني، بعدين وراها راح تصير لعبة، راح تشوفون اللعبة شلون. اللعبة اسمها كابتن سوبر ساب، مكتوبة باليابانية وهي بالإنجليزي كابتن سوبر، مو كابتن ماجد، أو ما أدري شنو، أو ما أشوف. اوكي خلاص الاستعراض اول مرة. راح نشوف اللعبة، راح ادخلكم على لعبة وراح تشوفون وراح اعرفكم عليها اكثر، بس هي بيها هواي شغلات، حتى لعبة اونلاين، يعني تلعب ويا واحد، يعني اونلاين تلعب، يعني ويا هو عنده فريقه وانت عندك فريقك وتلعب وياه، يصير هم موجود. اول مرة راح ندخل هاي لعبة ويا هذا اللي ما اعرف اسمه، المهم طبعا ما اعرف اساميهم. هنا عندنا الجوائز، هاي كلها جوائز. هنا عندنا هذا هنا قوة الفريق، هاي قوة فريقهم، هاي يعني اظن 3 اضعاف قوته. وعندنا يا حين نبدي باللعبة، ندوس هاي، راح نبدي باللعبة. هاي تختار جماعة، وهاي تختار. هاي فيديو بس استعراض، والفيديو الثاني شرح تحميل اللعبة والرابط وكل شيء. بس كون اشتراك اشتراك اشتراك، يعني فد تشتركون عاد بس 10 او هيك. المهم راح ندخل هنا نصي الصوت حتى تسمعون، اظن ما كنتوا تسمعون، بس المهم راح يعني من راح ابدي هسه هاي اللعبة. راح نبدي. عندي هنا قوة الفريق مالتي 86، من الساعة شفنا من الساعة هناك 24 مالتهم الفريق هذا. المهم هذا هنا عندنا، لا، هاي غاية الخطة. هنا عندي لاعبين الفريق هذا، عندي هي بقوات يعني مختلفة. راح يبدي من N، هاي مكتوب هنا SSR او هيك SR هيك، هاي R هنا، هاي القوة مال اللاعبين. ليش قاعد يغير الخطة؟ هاي القوة مال اللاعبين، اضعف شيء N، وراها R، وراها SR، وراها SR R، وكو UR، اعتقد هي اخير شيء UR اقوى شيء. بس انا ما عندي لاعب UR بعد، لازم اشتري ويعني يطلع لي الجوائز وهاي. المهم راح نبدي اللعبة وتشوفون اللعبة وياي. طبعا انا نص الصوت كله حتى تسمعون زين. يعني لعبة هي انا عجبتني، كنت انزل كابتن ماجد من السوق بلاي، يعني العادي، يعني مو اليابان، لان لا، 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 مو تحويل، بس ماكو، يعني ما تلقي اصلا، ما تلقي له تحويل له. المهم راح نشوف هسه. طبعا التحميل مالته هذا راح انا اشرحه بالفيديو الثاني كل شي، بس هسه يعني اعلمكم على اللعبة. عمر هنا خطة فريقه والخريطة، وهاي خطة فريقهم هم. المهم راح تبدي اللعبة، راح نشوف هاي اللعبة يعني دقيقة. okay، طبعا بدأت اللعبة. هاي هيجي اول مرة بالخريطة، بعدين من تصير او يعني يهجموا هاي راح تبدي هيجي. طبعا عندنا هاي هنا، عندنا اللي تختار يعني شو تريد تسوي او تشوت هاي، هنا pass، هنا تراوغ، هنا هاي الطاقة مالته والحركة. طبعا هذا هنا نراوغ وهذا هنا نراوغ، ندوس هيجي، شوف راح يجي معنا. طبعا هذا بنفسجي عقب. okay، هذا طبعا الكابتن ماجد، اعتقد اي كابتن ماجد. روح لهذا الباص، هيجي تطي بالخريطة، بس الخريطة يعني من تخلص تطلع الخريطة هيجي وانت تعطي باصات. وهاي هنا عندنا هذا نقدر نعقبه ونقدر نشوت شوته، اقدر هسه شوت شوته. هاي هنا اقدر اشوت شوته، هاي يعني ضربة مالته القوية، راح نشوتها وتشوفون. هذا طبعا اعتقد شنايدر او ما تسمونه، مهم بس هاي الشوتة مالته هنا. طبعا قوة الشوتة هاي هنا ال S، هاي اقوى شي ال S، وبيها level يزود شوي شوي تتطور. طبعا هاي الحارس، هاي جول، اول جول هذا عندنا. طبعا هذا الفريق كله ضعيف، يعني العب وياه بس استعراضي اول مرة، بس الفرق بعدين اكو هواية قوية جدا. والاونلاين تلعب ويا واحد اونلاين هم شوية يطلع لك واحد اقوى منك، ما راح تقدر تفوز عليه. طبعا هاي هنا جاي يعني تقدم له، يعني تكسره او هاي، يعني هذين ثلاث شغلات تقدر تختار. هنا اختار اي واحدة من عندهن، راح تتعلم من واحدة واحدة. بس هي لعبة عن شخصيات، نفس اللعبة عفوا الكرتون، يعني وين موجود. okay، هذول نراوغهم هنا. القصة كاملة عن القصة في التلفزيون. المهم راح نقدم، راح هيك تعطي باص وهيك. هذا هنا بسام عندنا. طبعا اللعبة كتابة يابانية اعتقد وانجليزية ايضا. يعني هنا هاي الشوتة مالته، راح نشوت نشوف ضربة النمر، هل جول او لا. طبعا اللي يريد ينزل اللعبة وهذا يعني حتى اشرح عنها، بس اشتراك، يعني ما راح تخسرك اي شي، بس اشتراك جوا يعني تشترك باللون الاحمر وال تكتب لي تم جوا حتى اعرف كم واحد شاهد الفيديو حتى انزل الفيديو. الثاني اعلمكم شلون تنزلون اللعبة. المهم بيها كابتن ماجد بعد شغلات جدا هواي، يعني هواي شغلات بعدكم ما تعرفوها، يعني هواي تطويرات والهذا، يعني تشتري لاعبين وهواي بعد طرق، هواي بطولات ايضا بيها. بس يعني هسه بالبداية اشوفكم المغامرات يعني. okay، هاي الشوط الاول يلا، طبعا قصير، اكو اشواط قصيرة واكو اشواط لا طويلة. هاي الشوط اعتقد يعني مخلينا قليل. المهم هاي قضى الشوط الاول، يعني تقدر تحط اللاعبين، تغير اللاعبين او هيك شغلة. المهم ما نريد نغير احنا، قبل ندخل على الشوط الثاني. من نخلص الشوط الثاني راح اعلمكم شوية شغلات، والفيديو الثاني ان شاء الله اذا صاروا اشتراكات يعني 45 مشترك او 56 مشترك راح انشر الفيديو الثاني. اتمنى تعذرون عن اي غلط صار بهذا الفيديو، عن الصوت يعني ضعيف او اي شيء يعني صار. okay، طبعا انا اقول لك حتى طبعا هسه راح ياخذها لان هاي ضربة قوية وكسرة قوية. الصوت منصيه كله حتى ما يشوش على صوت مالتي. بس المهم هاي راح نشوت من هنا، نقدر نشوت نشوف الشوت هاي جول او لا. okay، هذا هدف، نعم هدف. طبعا كل ما قولت اقواله اكثر تحصل جوائز اكثر في النهاية. okay، نزلوها وانتم راح تعجبكم هواي. يعني انا عجبتني بالبداية. للي يحب لعبة كابتن ماجد واللي يحب هيك العاب ينزلها، واللي ما يحب لا ينزلها براحته. okay، yep goal. هذا الفريق جدا ضعيف، يعني انا 3 اضعاف قوته هذا الفريق. يعني انا بسرعة طورت اللاعبين مالتي واشتريت لاعبين بسرعة بسرعة، وصاروا عندي فريق قوي، وهذا بعد الفرق هاي ضعيفة بعدها. يعني بس اذا تلعب اونلاين راح يطلع لك فرق اقوى منك. طبعا هنا عندنا شنايدر، هذا عندنا هنا N، يعني هو اضعف شيء N. هنا عندنا انا SSR، يعني هو مو اقوى شيء SSR، اكو اقوى منه بعد اللي هي UR، وانا ما عندي لاعب UR. بس المهم نشوف نكمل على اللعبة. okay، نشوف شوطة من هنا، الاقي الشوط الثاني حتى اسوي لكم شاهد، يعني بعد شوية افصل بالشغلات حتى تفتهموها. هذا هنا عندنا جول، اي جول، مرات تطيح بالعارضة، مرات تطلع زاوية، هواي شغلات تصير. هاي هنا 5 دقيناهم دق. طبعا انت من البداية حاول ان تطور اي شي عندك، حاول اي شي تطور عندك، يعني اللاعبين هاي تطور بسرعة بسرعة حتى تصير اقوى من يعني ذول الفرق. هاي هنا تطلع لك. okay، تقدم قضى الشوط الثاني وفزنا 5-0. الفوز هذا لنا مغامرات باللعبة. بس المهم راح نشوف هسه هنا عندنا الحكم صفر تصفير 5-0، راح تطلع لنا الجوائز، جوائز عادية راح ياخذها. المهم راح نشوف شنو بعد يعني باللعبة وتفصيل ثاني. okay، بس التحميل يعني تحملوه بالبداية، التحميل شوي يعني ضوجني، واحتسبت اللعبة هاي مو لعبة، احتسبتها انه هيك يعني ضحك على الناس هاي. بس حاولت اني انتظر، كان النت عندي ضعيف، يعني كان عندي النت ضعيف، ما يمشي بسرعة عن التحميل. طلعت عن النت، صار عندي النت قوي بعدين بسرعة، مشى ربع ساعة صار او 10 دقائق. انت تقدر تطلع تعوفه شوي يعني وترجع تلقي كامل. المهم راح نشوف هاي لعبة ثانية طلعت، جت قوة هاي هنا القوة مالتهم، هنا الجوائز. المهم راح اطلع واشوفكم. هنا عندنا واصل، هنا عندنا هاي الفرق، انا كلها عاقبة هنا واصل. هاي اللعبة يعني القصة مال اللعبة. نطلع. طبعا كنت انا داخل عليه مال المغامرات. هنا عندنا لعبة، او هنا هم اكو لعبات بس مو يعني القصة مال اللعبة. هاي ما ادري شنو الثالثة، هاي اعتقد اونلاين اعتقد. هنا عندنا عروض تطلع لنا. نرجع بعد ونشوفكم شنو بعد بيها كابتن ماجد، كابتن سباسر. هنا عندنا انا كنت داخل على هاي اول وحدة، يطلع لك من الساعة 6 طلعنا منها. هاي ثاني وحدة عندك هنا هم تدخل عليها، هاي تفتح اظن اعتقد بمستوى 5، انا مستوى 11 هسه ودخلت عليها. هاي هم بيها فرق تلعب، بس يعني فرق شوية قوية تلعب، وما ادري شنو تحصل هاي النقود او ما ادري شنو يعني. وهاي النقود جمع منهن حتى تشتري بعدين لاعب، تشتري بهاي النقود تشتري لاعبين او تشتري اي شي تريده مال تطوير، وهاي موجود متوفر. وهاي الثالثة، ثالث شي هي اونلاين، مستوى 10 راح ينفتح. خاف حسب بالكم المستوى بس مو بسرعة يزود، لا بسرعة يزود، بس كون واحد يلعب بسرعة. هنا عندنا التعليمات وهاي كلها، هنا عفوا عليكم. هاي هنا السوق تشتري من هنا، تشتري كل شي لاعبين وهاي الشي، بس كون عندك يعني فلوس. وهاي هنا عندنا الثالث، راح ندخل على الثالثة اشوفكم اياها. اعتقد هي البيع او تشتري اعتقد. لا عندنا هنا العروض، هاي العروض مال يعني هم كل يوم يسوون عرض جديد. طبعا هسه مثلا نريد نشتري عرض، عندنا هاي الجوار هنا، جوار حاولوا ان تحتفظوا بيها. المهم راح نشتري هنا، عندنا عرض يعني يطلع لنا لاعب بي، ندوس على هاي هيجي. نحن بخمس جواهر، كان عندي جواهر هواي، كنا خلصنا على العروض واشتريت لاعبين، طلعوا لاعبين زينين يعني. هسه هذا لاعب واحد، راح نشوف شو راح يطلع لنا اي لاعب. هاي يقول لي هاي ما ادري شنو، هاي استعراض عن شراء اللاعب ما ادري شنو. المهم تقدر هاي فقط استعراض، لا لعبة ولا هاي، بس يعني وتروح وراها راح يقول لك اللاعب شنو يعني شنو ينزل لك. اوه لاعب، اوه كل ضعيف ار، لا ما اريد ار، شو نسوي بيه؟ المهم راح نطلع اشوفكم هذا هسه عرفتوا. هذا هنا تشتري يعني من العروض. نطلع اوكي. هنا عندنا هنا خطة الملعب وتبديل الدراسات والشغلات مال الخطة كلها. هنا عندنا الاول شي هي هاي تطوير المهارات وتشتري لاعبين، ومو تشتري يعني تعدل لاعبينك وكل شي بيها. هنا يعني تريد تطور اي شي هنا موجود هنا. وعندنا عندنا هاي ما اعرف شنو هاي، اعتقد ما ادري شنو. هنا عندنا صداقات، يعني صداقات يعني اونلاين راح يساعدوك على الصداقات هاي، يعني تصادق اصدقاء يعني حقيقيين او بالاونلاين، راح يفيدوك يعني شويه باللعبات ويساعدوك ويعطوك انجازات. وهاي هنا عندنا جوائز او يعني تحصل جوائز شلون يعني مثلا يعني انجازات، وهاي نعم انجازات. وهنا عندك الهدايا هاي تجي كل يوم. هنا عندك الرسائل، الرسائل هاي تجي مثلا تعديل جديد او شي. والله ساعدنا هنا الانجاز اللي صار لنا، انجاز نطب عليه. طبعا تحميل هم شوي يعني لازم المفروض تحميل. عندنا هنا فلوس هاي او نقود ذهب، ناخذ ال 10,000. طبعا عندنا هاي فوق الطوب، هاي الطوب مال اللعبات، يعني اذا تلعب هواية ما تقدر يخلصن، لما اذا صفان بعد ما تقدر تلعب. نطلع بعد شنو نشوفكم قد فيديو. اوكي بعد عندنا ما عندنا شي. او هنا عندنا هاي نيو هاي يعني اكون لا مستوى اجتني انجازات او جوائز، يعني تطور اللاعبين او شغله ندخل عليها. هنا عندنا نشوفكم واحدة واحدة، هاي الفقرة مهمة. هنا عندنا تطوير اللاعبين يعني بشكل عام، وهنا عندنا تشتري لاعبين بفلوس. هنا عندنا تطوير الطاقات او الضربات القوية، يعني مثل ضربة النمر او ضربة كابتن ماجد القوية. هنا عندنا تضيف هذا تضيف ضربات قوية، يعني مثلا من لاعب للاعب، مثلا اللاعب ما تريده بس تحب ضربته، تاخذ ضربته هذا تودي لاعب، بس بشرط يعني يكون هذاك اللاعب نفسه، يعني هذا يعني هناك يكون عنده كابتن ماجد اثنين، مثلا هذا كابتن ماجد عنده هيك ضربة وهذا كابتن ماجد عنده هيك ضربة، تتخلص من واحد تاخذ ديش الضربة تريدها وتحطها، نعم هيك يعني. انتم راح تعرفوها وحدة وحدة بس تلعبون اللعبة. هنا عندنا قفل اللاعبين، او يعني اعجاب، يعني مثلا عاجبك كابتن ماجد تحط اعجابات كلاوات، كلها كلاوات. هنا عندنا هاي تشتري منها، تشتري بالنقود والهذا. هنا عندنا ما هذني ما عليكم بيها، بعدين تعرفون هاي. المهم هاي هنا خلصنا الشرح، يعني الشرح العام مو جدا بالتفصيل عن كابتن ماجد. راح اخليكم انتم راح تعرفون شنو تردون بيها. بس لعبة يعني كابتن ماجد يعني لعبة حلوة وانا عجبتني وانصحكم بتنزيلها. بس اريد من عندكم اشتراك، حتى لايك ما اريد عمي، اشتراك اول شي اشتراك، واتمنى هذا الاشتراك يعني بس واحد، بس اشتراك واحد. خاف تقول انا واحد هسه ايش راح يستفاد منه؟ لا، بس هذا الواحد راح يفيدني كلش، وراح استفاد منه انشر اكثر فيديوهات وانشر لكم اكثر العاب. عندي العاب هواي اريد انشرها، بس انا يعني ما ادري، لازم واحد يعني يصير تفاعل وياه حتى يقدر ينشر، مو هيك يعني يروح تعبه سدن. المهم هذا الفيديو هسه نشرته عن لعبة كابتن ماجد، بس انتم يجوز اعتقد ما تعرفون تنزلونها او منين تنزلوها، ما موجود باي سوق يعني عادي او سوق بلاي او اي شي ثاني، بس الا تحول سوق بلاي الى متجر ياباني. المهم راح اعلمكم عن التفاصيل بالحلقة او الفيديو الجاي اذا اشتركتوا بالقناة، ويعني واحد قاعد يتابعين واذا اكو مشاهدات هواي واذا اكو اشتراكات اشتركوا هواي. اكيد اذا بس 2 اشتراكات زيادة او 3 انا راح اسوي الفيديو بعد ساعة او ساعتين. وشكرا لكم. اتمنى اذا تردون اي شي انا اسوي بالقناة، اي شي مثلا لعبة تضيفوها لي او اي شي تكتبون بالتعليقات او ايش تردون، انا حاضر لكم. المهم بس يعني رضاكم وتحطوا لي اشتراك. وها هي ما عندي شي اليوم، ايش عندنا بعد؟ اوكي هاي هنا وصلنا نهاية الحلقة. اتمنى اشوفكم بخير في الحلقة الجاية، والى اللقاء، والى اللقاء.